شو فيها؟ برافو. سوق. شو فيها؟ واو. أحسنت. كتاب. ألف. فيل. فيل. يا. حديقة. أحسنت. شو فيها؟ يا. ديك. يا. أحسنت. نور. واو. نقود. واو. نار. ألف. طريق. شو عنا، واو ولا ألف يا. ولا ياء؟ أحسنت. حليب. يا. ورود. واو. رمال. ألف. توت. واو. إمام. ألف. أحسنت. صديق. يا. طير. أحسنت. وين؟ يا.